ايتما سويتما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله رقاقك اليوم مليح. نهار كي شديدكم تشارك خرج بسبوسه وقطو نسميت تصبحان طاس نتشيكولا سنتعجب سني حنجان التسطا صبحان طاضب اي زعما تقدمت مش ميغا حاجه سواي غوتي نيخ مالا يوزدغاش نتحدني خينا انيفيرسير نيخ تصبحان طاس فانت ديكي ديال سويتما الطريقه نص تيوي بويا طاس حوايج غاري باش سقان يقا السميد عاير كاس دوزين السميد نايطن جايين تشيكولا ركاس الشفاي ازين كاس نزجت شويه نسكو على حسب الذوق توارم يقا السميد ركاس دوزين السميد نايطن جايين تبقرانين تشيكولا مازاغوت تقندي كاتو ركاس نو شفاي ركاس انا غير نهار هذا كيس بلاستيك ازين ركاس نزجت ماشي ازين كتاش وتزكوزين ركاس توارنت ماشي ديوسا الكيسانه امر كيسان نواتاي انا شفت من كيسان نواتاي السكر على حسب الذوق نورمالمون هذا عما اخر كاسين شوف عما خشس نقص خد السكر 3 متجارين كمرنت انا 3 متجارين كمرنت تغنجت نفارينه جايين تغنجت زين السحرات كسي 20 غرام تغنجت اشتشيخت السوفه ديس 15 غرام اذا اشتشيخت فاني دايس 8 غرام فاني مش حامات تقنت على حسب نشد مقصد تقنت الدوبله تقنت بسم الله كثرتين متجارين ركاس السكر على حسب الذوق زعما تاني خاص نقسنت اسكريشت شخت فاني زعما تقنت قشال الشيني تزد سبحاني تشيكولا فوالا تخاوض شويه دروس تخاوض ويا طاس غتي وطاس زيبوش تجي في كاطويات غيان تهون تفسوس شختني السوفه انا تكريك تنجشتين نوان نفارينه خزجت ركاس وهم ماشي قيمه شويه عاد عما دير كيسان نواتاي ركاس العنبه ولا ركاس نشفاي ذا صماض اتخاوض شويت خاوضت شويه وهدروست وغاصبو حاجه باش تخاوض نتشجاد نيخ ركاس السميد نزل دي زين تق الحاشه نيخ تكزيس المسمنات نيخ ركاس دوزين ناين جايين تشيكولا تنجشتني نفارينه دايس تشيغط نتنيك السوفان غاتو صافي تخدم خامين شويه واه حتى تفسي اتجخ شويه قبل دو طرافاي تاع تحت باش يفسي السكر نحيت ما تخلط مليح يعكسو غير الماشينه باش هذا يتخدم غاتو نعست حيت غاير وقت نعست تجخ السكر نادي فسي صافي جختي جنا 4 ساعات تفسي تاع شويه تفسي السكر حيت مش سقان السميد عاود السميد النسوه شويه مخفي يدي حما شويه وفاران عاري تبسيين نومي تكستيسيت ولا تكستيسيت كخلايس كيش نخشى حاجه مو ياسر شي غد نخصشت باش يدي تكس فاسيل توالنت باش يدي ترسخو كي ستازي خاش تجي فينو الصحمي خفاران 180 تساوي خضغه 160 دوغري اتننا دغيان غاش انت سويت ما باسكو دغيان تننا جنا 4 ساعات واجه هو كتغريه فراني جهر قيخت 160 اي صافي قيخت كفاران اتكخلو كفاران اتوم صافي كسختيد قربخت دي السينيات باش هذا توارنت انزون صاريخ تسود دايني خانت تنزوش نجم تسمش تخسنت نشاميني سكير توارنت ترشغدينو خاصي قيمه واحد ثاني خص تشمراتش اذا ضاف كما شنو لي بونج هي غاري دانون تشيكولا ني خنش قهوه شويني غاري نش قهوه غاري دانات نش قهوه تعجب هي قطو نش قهوه بلوس تزد القهوه الشيكولاته تصبحان تطاس ما خصوص تقنت بود شيكولاني خصوص تقنت ودانات وستقنت جنت ناتشور جنت التشمرات شو صافي خاص كختينا ثينا من مره خاص كختينا خاص راني خدمني خاص كخنا نقدو حين دانات حيت الصمغه ما خص نتعاود تقنت تموزوا تقنت ونيدي تقنت قطونا مزيان نشقي خديت ثني ثم قرانت باش تس شويه الزيت وتعجب قطو تري زويا الطاس سورتو بسبوسه خصها تري الزيت الصباح ثرد الطاس سبحان ديك شنركاس نواتاي نخن القهوه وعشي تمني خيث ما سويت ماذاكم تعجبت مني هذه الجمجمر يعجبكم عافاكم الجميع جمر يعجبكم مش السنخير عجبكم فيديوهات هذاكم دانير
جاري شويه نتشيكولا ني تشمرات شكيخ داي سامو تنقيضين نيخ دانون دا شمرار نيخ على حسب مناش تدغيض انا وجي فاز الصدوق الزوقنت ماشي ضروري سكنت باش سكيخناش نقدخت داي سامو خاصو الزرا ماما باش تخاوط شويه ديكور شويه توالنت زعما شويه تصبحان زعما هيك خاص شويه نتشيكولا لي بيبيت دو شوكولاتي شمرارين هي خاصنت شوكولاته شمرات باش يحنجانا دا تعجبت توالنت شيكولا تشن صافي غنسويت ما خاش نتصبح حتى الطاس يقنت تاعتاح قلت النبيره تاعتاح باش توارنت دانوني نداسي هو تسو تصبحات نشق قصه غاش انت ديريكت قصخت دغيان اون ديريكت حيت غريبو الوقت باش ازوق باش تصوخ شني تساسخ فيديو توارنت ما مشيت قاعده خلاص سويت ما مشيت فتش مليح فسوس يتصدى سبحان تمنيخ ان شاء الله يتماسويت ماذاكم تعجب مرات عجباكم عافاكم وتتوم عافاكم وتتوم ويت الجيم لايك جماي مرات عجباكم مروكم تعجب عاود جماي كيفكم تعجبوا هذا هو المشكل يا ابوني مغا لاشين غوست التليفيا سي لاشين نوم ريفيا سمازيخت عم خاص باش تنحني تزغختنا تكس تعقب تشمرات باش من مسا الجديد هذاكم دي تابكو تمنيخ ان شاء الله هذاكم يعجبها مني خاطر ورطنا ان شاء الله بسلامه.